لك يمه مو كافي لعب بالموبايل؟ يعني هاي احسن من عندك تزوجت وخلفت انت هنا ضاله تلعبين بهذا الموبايل. ماما please كافي، عوفيني، انا ما اتزوج الا الرجال اللي يعجبني. ظلي هاي هنا، ظلي راسلي. لك هسه خنقك مو كافي عاد؟ شكو؟ لك يمه وهذا جيراننا جاك وتقدم لك ومدرس فكت الله يفهمك وزوجي وكونه حياة حلوة. انا ايش قلت لك؟ قلت لك ما اتزوج الا طيار، طيار. لك يمه فات القطار يا طيار، حتى الحين صارت نفس حياة ابوك. شو تخليها جو؟ ماما اذا اجاني الطيار انا موجودة، يلا. هيك يعني هاي قافله يمك؟ قافله الا على الطيار يطيرني، يلا. هو كنا فايت القطار، ظليني يمي محنسه، ظلي. ها ايش بيك ولك يمه؟ يعني شلون انت تظلين ساكته؟ شنو يمه؟ مو قلت لك اريد اتزوج. يمه مو انا لحقت عليك من زمان الزوجي، الزوج لا تظلين يمي. يمه هسه انت مكلبيني لا علي من زمان، هسه زوجيني يلا. يمه مو قلت لك قبل ولا طيار، طيار، فاز الطيار؟ يا طيار، كنت اقول تيار كهربائي، طياري. حبيبتي يفيدك واحد انا منغولي، يفيدك ولا ما يفيدك؟ منغولي حولي اي شيء، المهم زواج. كيف تزوجي؟ يوم يلا. طيب يلا قوم خلينا نروح نجيبه. نو خلينا منغولي ما يقبل بيك، شوف وش شكلك. ليش هاد؟ شوف ايش فيه؟ بعد هواي يعني صار شكلك. لين ظليت بالفرن هواي، يلا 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 انت. ها يما بشري. يما شو بشر؟ بوتيتي. بوتيتي باذنجان اي شيء بس. يما هذا منغولي ما قبلوا بيك، ظلي يما، ظلي يما حبيبتي، ما قبلوا بيك. زين هو ما قبل يما. ما قبل، ظلي هنا حبيبتي. ليش يما؟ يما راحت وشو بيضل غير الهم. زوجوني لا احرق روحي. الله اكبر. قوم خاف الجدر على الطباخ، قوم طفيه، قوم. طباخ. الله اكبر. قوم خاف اندقت الباب. مو تشوفه، قوم. ما في احد بالباب، ما حد. عاش فيه امك. الله اكبر. قوم خاف تريدني عبال هذا بالغرفة، قوم صيحني. تريدك؟ قوم. دورت عليك هواي وما لقيتك. ذكي. الله اكبر. والله خبلتينا يا امي، ايش تردين؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. لكم انتم ما تفهمون؟ صار لي ساعة ادور لكم ديروا على وادي الذئاب، مو تعرفون متابعتها. عيني. يعني هذا 5 مرات ادق عليك ما تجاوبي. انا قاعد ادخن. ابويا؟ شباب انا هنا رجال البيت. ماشي شوي خارج، يلا bye bye. وليك شو تسوي؟ صاير رجال البيت؟ يا معود استر علي، ايش بيك؟ ترى انا اخوك. ورق حبيبي، ورق ترى. ورق منين انا؟ ورق ايه ترى روح. ايش تروح مني ما تقول له لابويا؟ ما اقول له، بس ما اقول له، بس اعطيني. اي والله خوش الصفقة هاي حلو. okay هاي 2000. شنو هاي بعد؟ شنو هاي مال 2000؟ هاي هذا الثاني. يلا هاي مال يوم بعد ترى. لا يابا هاي لحد هسه بعد انسى، اريدك تنمسح من دماغك. قال منين طلع لي هذا؟ اقول لك اريد فلوس. فلوس؟ فلوس اريد إيه؟ ترى روح اقول اخذت له، مني هواية، اخذت مني. اروح اقول له ترى والله يدخن. والله ما عندي يعني، بعدني حتى. حبيبي اعطيني، انا ما عليه، ترى اروح اقول له يدخن والله. يابا والله بس هالمرة، على باكر. انا ما عليه، راح اقول له يدخن، اعطيني فلوس. قل له يا اخي، قل له انا ادخن، انا ادخن ولا ابوي. تعال. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. يابا هاي ايش فيك؟ انا ادخن، انا ادخن، ابنك صار له سنتين يهدد بي، انا ادخن، يلا اضربني اضربني. ابني دخن وانا ايش عليه؟ هو انا ابوك، شنو يعني دخن حبيبي؟ يعني انت عندك عادي دخن؟ اي بابا ليش لا؟ هاك هاي جيجار، ها يلا دخن، لا تصير عصبي، هاك هاي جداحه، يلا دخن. يعني هاي عود انت ابويا. هسه ما تريد؟ يلا. ابنك صار له سنتين يخط بيه. يخط بيك شنو بابا؟ فلوس. اي غير مسوين تلفوني وانا كنت ادز عليك. بعد منين نطلعهن يا حبيبي؟ لك اسمار، ها شنو؟ شو عم تساوي؟ اهلين علي، شو باك هيك عصبي؟ لا شو باك ولا باب، انا هلا عرفت انك زاحف، عم تزحف الغزل صاحبتي؟ لك شو انا علي؟ شو زحف شو غزل؟ شو غير صوتك بسرعة؟ عبالك ما اعرفك؟ لا غيرت صوتي ولا شيء، يلا اطلع من هون، خاف عبالك انا اسمر، انا اسود ترى، دير بالك لهيك. يلا شوفوا، لا طفيت الكهرباء يا الفقر، امشي نطلع برا نكمل كلامنا. يلا شو لو عم تصرخ بالبيت وخابصنا؟ شوفوا لا النبرة هاي ما عم تنفع معي، بعد مالك دعوة بغزل. وانا مالي دعوة فيها، هي تحركشت فيني. تحركشت؟ مين اللي دخلها خاص؟ هي دخلت لي. شلون دخلت لك؟ بدك اسألها. تحلف انك ما كتبت لها رسالة على الخاص؟ لا ما كتبت لها رسالة، كتبت لها message. وشو فرق الأولى عن الثانية؟ ايه بتفرق، ال message 3 حروف وذيك ما ادري ايش قد، الله يعلم. اقسم بالله اقسم بالله لو سحبت لها مرة ثانية بدي اوصلك. ايه مو قدامك عود ازح. لا والله ظريف حضرتك. لا ظريف ولا شيء، انا لا اسمر ليك. لا ليك مال ثلاجة ولا ليك مال مجمدة، الاسمر على روحك ولا شو قدامك رافة البدر؟ لا نصرة الجدر. ولا لا تتمسخر على نصرة، انت ما سامع اغنيته على الموت اختنقنا؟ لا انا ما بسمعه، بسمع نور الدين. هو لساته دين؟ لساته دين وما راح اوفيه. خلاص وانا شو علي؟ لا توفيه. طيب اسكت. ولا عاد تزحف لغزل، فاهم ولا؟ ما بزحف لها. لا تزحف. شو بكم؟ شو المشكلة؟ مين هيدا؟ مين انت؟ ولك وانا غزل يا زوحيف. انت غزل؟ ايه. وانا صاير اسمر وانت علي وصار ساعة نحكي تركي. خليني قاعدة. طلي هيك. انا ما اتزوج الا الانسان. خليني اقطع. هاي يما بشري. يما شبشري يما المنغولي ما قبل بيك، ظل هنا ظل معلسه علي. بيك. دورتك هواي ما لقيتك. والله انا ما بعثت لها رسالة، بعثت لها message. وشو الفرق بيناتهم يعني؟ يلا ليش حلو والله قوي. لا تصيح ولا بترفع صوتك، انت زاحف الغزل الرهف. رهف مين؟ ولك لا تصيح ولا ترفع صوتك، انت زحفت الرهف على الخاص. غزل والله اسمها. ولا لا تزحف لنصر.